السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ تعاودوا كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ انا اليوم جبتكم معايا للبحر، جيت لعين الدياب، جيت حتى العشيه. المهم طرقت خديت ساندويتشات صبحت عكزانه ما قدرت ندير والو، خديت ساندويتشات وجيت انا وزايره ومول الدار. جينا لعين الدياب قريب لينا، خديت الترام وجيت ليه ودوزنا عشيه زوينه. جيت حتى لشي 3 وشي حاجه، دازت عشيه زوينه والبحر كان عامر. اول مره من بعد الحجر الصحي. ايوا الحمد لله دازت عشيه زوينه غزاله. تمنيتكم تكونوا معايا كاملين مرحبا بكم. ايوا تعاودوا كلشي بخير. غنديكم نوريكم المشويه اللي مازال ما مشاش للبحر، نوريو انا ما تنعوم ما والو، زايره هي اللي تتعوم. معك البحر بدا كيخوى، مع كان عامر وانا بقيت جالسه غير في بلاصتي. يلا نت شويه، شوفوا الماج، شوفوا البحر شحال توحشت هاد البحر. كانت الدنيا عامره. يلا دابا بدات كتخوى باش يقولوا الناس حيدوا، انتو شي شويه غادي يقولوا الناس طلعوا بحالاتكم من البحر. ايوا المهم دوزنا عشيه زوينه الحمد لله على اي حال. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. ترفع لنا هاد البلاوي، ترفع لنا هاد الوباء، الله يلطف بينا.
وهنايا غادا نقول لكم السلام عليكم وشكرا لكم. ما تنساوناش بشي كومونتير زوين، واللي مازال مشتركش في القناه ديالي اشترك، مرحبا بي والف مرحبا. ونخليكم مع صوت البحر.